داروش التنازلات الله اعلم. فيما يخص الجمعيه او مدام قالي ما عمرها مدام قالي دارت شي شكايه او تقرير حطاتو ونزلت عليه. هذا في التاريخ ديال الجمعيه، وماشي هذا الملف ديال البدويه اللي غادي يكون بوحدو اللي غنديروا فيه حنا التنازل ابدا. ومرارا وتكرارا تنقول لك ما عمر الجمعيه كتنازل على حق ديال شي واحد. لان ماشي حنا شنو درنا؟ حنا وصلنا واحد الخبر، وصلنا واحد الشكايه وتقرير حطينا سيد وكيل الملك النيابه العامه ها شنو جانا لما غنديروا التنازل. درتنا حنا شي حاجه حنا غنتنازلوا عليها؟ ما درتنا حتى حاجه حنايا. درت المجتمع، درت اسر، درت راسها. احنا ما القضاء غادي يقول الكلمه ديالته في الموضوع. وفيما يخص اننا نستقبلناها حقيقه نستقبلناها، لان كانت حاولت تجي عندنا المرات الاخرى كنا حاطين شكايه وما قدرناش نستقبلوها. علاش؟ لان في ذاك الوقت كانت عندنا الوزيره كانت زياره للمركز، فما كانش يمكن لي نستقبلها لان ماشي ما بغيتش، لان ما كانش ممكن. ولكن لما توصلت مؤخرا ان عندها معطيات وتبرر شي حاجه استقبلناها. ربما جي على شي ملف اخر قلنا لا كان داك الملف فاحنا ما عندناش حتى ندخل فيه، ما بقاش عندنا دخل فيه، انا كنتاكد ما بقاش عندنا دخل فيه ان ندير التنازل. هذا الاول باش نستقبلوها كاي مواطنه، اي امراه معنفه من طرف اي شخص. هذاك راه ورش ملكي ماشي داري دايره لي شي حاجه انا غادي ما نستقبلهاش ولا لا. اي واحد دق في ذاك الباب ديال المركز ديالنا ديال الاستقبال ديال الايواء النساء الفوريه زعما او الاطفال، فاستقبلناها بيان سور بحضور اعضاء الجمعيه وكذلك بحضور المستشار القانوني رئيس المقر ديال الجمعيه. وثقنا هذاك الشيء بمنابر اعلاميه، لان باش وثقوا الحضور ديالها جات معطيات اللي كتخص واحد الشخص اللي هو كيحرضها باش تحط شكايه بالجمعيه. جات تبرأ نفسها بان هي ما باغا تدعي الجمعيه وما عندها حتى علاقه مع هذا الشخص وما عندها حتى شي حاجه، فعطاتنا ما يفيد اللي هو دينا به قدام الاستاذه ودرنا اجراءات قانونيه. يعني بغينا نعرفوا اي شكايه حطاتها الجمعيه ما كيتمش التنازل عليها ابدا. استاذه ماشي اول مره كنحطوا تقارير، سنوات حنا كنحطوا تقارير ديالنا، سنوات وحنا كنحطوا تقارير باي شخص باي امراه معنفه طفل مغتصب كيوصلنا المعلومه كنبلغوا بها. لان بما اني عضوه في اللجنه ديال تكافل النساء وضحايا العنف فكنبلغوا ملزمون باش نبلغوا باي حاجه شفناها وتوصلنا ليها. هما كيبحثوا كان داك الشيء صحيح راه كيكملوا لها، ما كانش راه كتمشي. فالجمعيه دائما استقبلات دون لو طون، استقبلات نادي حسي مع انها استحمرات الشعب مسحناها استقبلنا دنيا كلوفيتا لان كانت تعنفت واحد الوقت استقبلنا شيماء كنستقبلوا حنا اي واحد دق الباب ديالنا كنستقبلوا اي وحده تعنفت عندها مشكل كنسمعوا ليها. حنا عندنا المستشفى اللي كيستمع وعندنا كذلك الطبيبه النفسانيه. اي وحده جاتنا كتشكي بواحد العنف وكنشوفوا الاثار ديال العنف عليها او النفسي كتدوز عند الطبيبه النفسانيه. هذا هو كيفاش تم استقبال نعيمه البدويه البارح، وبغي يعرفوا بزاف الناس كيفاش جرت الامور، واش هي اعتذرات ولا اش نقول لك؟ الاعتذار ما غيفيد حتى بحاجه، الاعتذار ما غيفيدهاش. قلتها مرارا ولا داير قلت لك البارح ما كانش النقاش ولا الموضوع ديال التنازل ابدا. عرفت راسها ان ما جاياش لا دير التنازل وفتح حنا سد الباب على التنازل، ما كاينش تنازل. هادشي كل ما يروج في مواقع التواصل الاجتماعي، واش نتوما غديروا اجراءات قانونيه ضد هاد الناس اللي والتواصل الاجتماعي راك كتعرفي شحال 90% كل كذوب. نقول لك 90% كل كذوب. نعسنا فقنا درت مدام قالي تنازل، فين شفتوني درت التنازل؟ فين حضرتي للتنازل؟ سيروا عند ديك السيده وصوروا معاه واش خدا شي تنازل واش عطى شي تنازل. والقادم يعني كتقولوا القادم ما غنقولش صادم ولكن ينتظروا. ما قدنا والو يومين عندكم الخميس ولا الخميس او الجمعه عاود خرجوا بشي حوار. ما كاينش تنازل ولا لتنازل ولا لتفاهم. فالجمعيه دائما فاتحه الباب ديالها كتستقبل اي شخص دق الباب ديالها كتستقبل، ما كنرفضوش اللي دار واللي ما دارش. راه وحده كتكون دايره بحال دابا البارح وفي الحضور ديال السيده البدويه اللي جات راه جات بنتها مع البيبي ديالها استقبلناها احسن استقبال. ماشي لان درت شي حاجه للمجتمع انا غنقتلوها، غنستقبلها ونسمع عليها. ولكن ما غنستمعلاش في الملف اللي حطيناه به شكايه ما بقاش عندها علاقه به وما بقاش عندي علاقه به. ولكن بما ان جاتنا معطيات كتخص واحد الشخص اللي هو تسويه حسابات بيناتهم وتيحشر الجمعيه وتيتهدد على الجمعيه وتيقول لك الجمعيه ما عندهاش مصداقيه والجمعيه كتاخذ فلوس باش كتحط شكايات، فاحنا كنقوموا باللازم ديالنا وخصنا نسمعوا للسيده لان عطاتنا معطيات عطاتنا تسجيلات فخصنا نحطوها للسيد وكيل الملك النيابه العامه. كاين بزاف الناس في مواقع التواصل الاجتماعي كيقولوا بان الجمعيه كتاخذ رشوه او شي جهات مختصه كيتصلوا بكم انتم دعيو فلانه ديروا فلانه. علاش ما كتمشيوش الناس المتشردين تعاونوهم نتوما مقابلين غير التيك توكر الناس اللي عندهم قنوات يعني مليونيه؟ يعني حنا استاذه كنخدموا في البلاصه اللي كاين المشكل، البلاصه اللي هانيه حنا الهدف ديال الجمعيه نصلحوا ماشي نهدموا. شكون اللي غادي يبغي شكون ما غيعجبوش الحال؟ الناس اللي كيهدموا اللي كنخدموا عليهم هما اللي ما غيعجبوش الحال. سينو باغي نوضوا واحد الضجه غادي يوضوا يحرضوا باش يدعيو الجمعيه. انا كنتمناكم تدعيو الجمعيه، نوضوا دعم الجمعيه. على اي اساس غادي يدعيو الجمعيه؟ ايوا الجمعيه لان كتدعات الجمعيه حطات شكايه بالبدويه غادي نوضوا ندعيوها. الجمعيه حطات شكايه بام ادم غادي نوضوا ندعيوها. الجمعيه حطات شكايه بهيام غادي نوضوا ندعيوها. ما كاينش شي جهات حطات شكايه بندى حسي غادي نوضوا ندعيوها. اي مشكل داروه حنا دخلنا وحطينا وبلغنا ما كيعجبوش الحال فكيديروا واحد الضجه. انا اللي بغى يجري طوالو يجري. حنا كنديروا واحد العمل اللي هو كيميل على الضمير ديالنا. حنا ما داخلينش القنوات، حنا ما عندناش علاقه مع القنوات، ما عندناش مع تيك توك، ولكن لما كنكون نشوفوا شي حالات اللي كتضر المجتمع ديالنا فكنتحركوا لان هذا هو الهدف ديالنا نصلحوا. اللي بغى يقول شي حاجه يتحمل مسؤوليته. ودايما اي واحد نشر الصوره ديالي او دار شي مقال او دار شي اخبار اللي هي زائفه القضاء بيننا وكلشي كيتفرج.
كل من سولت له نفسه انه يهضر على الجمعيه او يهضر في المصداقيه ديال الجمعيه او يقول لك الجمعيه ما كدير والو، راه البارح غير بالصدفه جات هذيك السيده البدويه، جات الصدفه المتشردين اللي كتهضروا عليهم ما كتعرفوش تخدموا عليهم، راه المتشردين لقاتهم مساكن وضعيه صعبه والشتا، جابهم شكون اللي جابهم؟ الشرطه، البوليس اللي جابهم. حنا كنخرجوا ندخلوا من الزنقه، راه الشرطه اللي كتقول تفاجات سيده، تفاجات لان شكون اللي لقات؟ البوليس جابوا المراه والاطفال ديالها في الزنقه بايتين، الدوريه ديال العماله، شكون اللي كيجمع الناس في الزنقه؟ راه السلطه المحليه والشرطه اللي كنشكرها من هذا المنبر، رجال الامن اللي ما كينعسوش ليل ونهار تيدوروا في الزنقه فيما بينكم شي مرة كيهزوهم، راك جالس مقابل في التيك توك وكتعاطى في التيك توك وكتعاطى في اليوتيوب وكتطلع عدد المشاهده وكتسب وكتكذب، هي اللي كتسمي راسك جمعوي. البوليس كيخدموا في الزنقه كيدخلوا الناس، هي اللي كتسمي راسك جمعوي غتحاسب على اي حاجه درتيها في حق اي شخص، في حق اي انسان، في حق اي منبر وفي حق اي جمعيه. لن نتهاون ولا هواده، جميع ملفاتنا الحمد لله، ملفاتنا كلهم تنخدموا عليهم بمصداقيه باستشاره قانونيه، حنا ما كنجبدوش حاجه من عندنا، حنا اللي تحط واللي تقال كنحطوه كنبلغوا به. اذا فين ضركم انتم هادشي؟ غادي يضرهم، لان هادشي باش كيتقاتوا القوت ديالهم في التيك توك ولا في اليوتيوب خصهم يقولوا شي خبر اللي ما تيقوش كلشي. انا ما كنتش باغا نخرج لان عرفتيني راني مشغوله اليوم استاذه كريمه، ولكن بحيث بغيتي نوضح لك حنا وضحنا لك، فما كاينش تنازل وما عمر غيكون تنازل والملف غادي كيف هو، والسيده اعترفت انا درت وكتعترف انها درت، تعتذر للقضاء الا سمح لها القضاء، راه حنا ما بقاش عندنا دخل في هذاك الملف، ما بقاش عندنا علاقه به، علاقه به غادي يكون تقديم. المحامي ديالنا راه كاين، بغات تجينا على شي ملف اخر مرحبا بها، رجعوا لادم والام ديالو، واحد الجمعوي تا هو خارج الوطن علاش دعي ادم؟ هذاك الوليد كنتي تجيبيه وكنتي تخدمي عليه، كنتي تدخل من المغرب وتخدم عليه، كنتي تجي حتى المغرب وخدم عليه وشوف لي طبيب نفساني وكنتي تخدم على الام ديالو، كنتي دير معاه زوين، لا انت جمعوي وكتجمع الفلوس وتتعاونوا معاه، ما تخليش الولد يمشي يدير شي مصايب كحله اللي كيقول راسو جمعوي، راه خصك تبطل المشكل قبل يكبر. انت جمعيه وضيعت التسميه ديال الجمعيه، راه ضربوا في الاسم ديال الجمعيه، راه حنا حطينا شي كلمه الملك ان كيشهر وكيضرب في المصداقيه وتيستهزئوا من الجمعيه. ام ادم كنت طرقات الباب الجمعيه، ام ادم لو كان مثلا ولدها اللي مشى ودقات عليه راه غنستقبلوها، وحنا باقا غنخدموا على العائله ديال ادم. خواتات ادم غادي ننتقلوا الاسبوع الماجي، غادي نشوفوا الوليدات في المسار ديالهم نواكبوهم، وغادي نواكبوا الاسره ديال ادم خارج السجن كما كنديروا مع هويا مع وليدات هويا. وليدات هويا كنتوا معاهم باقي لحد الان الاخبار باقي في كيقراو النقاط ديالهم والمسار ديالهم الدراسي والنفسي والصحي كلشي تحت الانظار ديالنا. اذا الناس كيجي بيا فهم الكل، راه كتحاسبوا مشكل كيتحاسبوا على سنتهم على داكشي اللي تيقولوا. واش غدا تيقنات تقسيم الناس نعسي حلمتي واحد الحلمه غادي نقولها البقالي تنازلات، تنازلش البقالي يكون اللي بغا يكون تسبيت ماشي مشكل، اللي سبر كنتابعوا، ولكن باش نتنازلوا ابدا ما كاينش تنازل. كاين شي ملفات اخرين خدامين عليهم، كاين ملفات كبار حتى هو غادي يكون كتنازلوا فيه. هذا ما كيزيدنا غير قوه استاذه كريمه، بالعكس كيزيدنا غير قوه ونزيدوا لقدام الى الامام. راه الناس اللي عندهم يد في الدمار واللي عندهم يد في التخريب هما اللي كيهضروا، هما اللي كيكسبوا. وغامي الكومونتير غادي يبان لك الشغل، هذاك اللي كيدير الكومونتير وما عجبوش هادشي راه هو اللي مسؤول على ذاك الخراب ومسؤول على ذاك المشكل ومسؤول على ذاك الفضيحه وعلى ذاك الجرم اللي كيكون. فاللي باغي تغيير راه تيشكر القضاء، تيشكر الامن، تيشكر الصحافه، يعني الصحافه كتوصل واحد الصوت وكتفضح اللي عنده يد في الجريمه، ولا غادي يهضر ولا غادي يكسب هذا المقال. الحمد لله اليوم طمنتي المغاربه، اليوم كلشي في الكومونتير كيسولوا لا ما تنازلش، لا ما تبقى لي عارفينها حنينه هي، ولكن كنتي صاجي شي حاجه اللي كضر العائله والاسره ما رضاوش راسنا. انا ماشي مغربيه، راه انا انا جده، حتى انا عندي اسره، راه حتى المغرب كله اسره ديالي، ما بغاش تهان، ما بغاش شي وحده يهين المغربيه. فعلاش نتوما كتجيبوا السبان والمعيار المغربيات؟ علاش؟ بجميع الوسائل. فالتنازل انا كنقولها ونعاودها ونكررها، وكنظن هذا اخر كلام تنقوله فيما يخص التنازل. القضاء هو اللي غادي يقول الكلمه ديالته، حنا استقبلنا السيده ونستقبلوها رده وبعده، واي وقت بغات تجي عندنا مرحبا بها. ملفات اخرين حنا راه ماشي محامون اللي غادي نقول لها عندي هذا الملف لا تضارب، لا خدمنا هذا الملف كضحيه، ملف اخر دايره فيه غادي نبلغوا. البارح دايره فاجاتني وحده جابوها بربعه ديال الوليدات كدير ادمان، لما بحثنا معاها كتنعس في الزنقه كدير تسول في الزنقه. فشنو حطينا اليوم عند وكيل الملك؟ بلغنا بها انها سيده كدير التسول، والاب ديال الزوج ديالها وليد 13 سنه ما صافوش للقرايه وتيدير التسول به في الشارع في بالليل باش يمشي يلعب القمر. السيده دخلت من الشتا، دخلناها من الشتا وكلناها وشربناها وحممناها ودخلت الدواء والسير وديك الحبه غنلوحها في الزنقه كتبقى عندي، وغنحط بها تقرير هي والزوج ديالها، لان كيدمروا لي واحد الاسره واحد الوليدات، 4 ديال الوليدات كيدير التسول بهم، غير كدير التسول. انا السيده غنخرج الزنقه نقول لها دارت واحد الجرم عندي، لا راه القضاء هو اللي غادي يحكم. ولكن انا كضمير، وانا كضمير حيه كناكد الضمير الحي، انا كضمير وكجمعيه حقوقيه وكانسانه وكتمثل المجتمع المدني ما يمكنليش هذه المراه واخا كتسول ولادها ما نخليهاش في الزنقه، نستقبلها ونستمع عليها، والقضاء هو اللي غادي ينظر في الافعال اللي كدير. فلهذا ميساج ديالي اي واحد دق بابي كنستقبله، التنازل ما كاينش وما غاديش يكون. اخر كلام عندي. شنو هو الملفات القادمه اللي كتدرسها الجمعيه؟ كاين ملف كبير اللي هو كذلك، هذا ماشي طفل، هذا رشيد تبارك الله والحكم ديالو كذلك، اللي كيعطي واحد المثل خايب للشباب وكيعطي واحد النموذج تيضر الشباب. دايره لقيتيني اليوم كنهضر مع الوليدات اللي تيقراو عندي هنايا، فلقيت افيكتيفمون متاثرين بهذا السيد. واحد تيطول الشعر، بغى يطول الشعر بحال هذاك السيد وما كرهش هو يدير بحال هذاك الشكل،
اذا حنا هادشي اللي كيضرنا للناشئه ديالنا كيمارس الحنه ولا كيمارس الحنه ولا كيمارس حاجات اخرى الله اعلم، ولكن حنا ما نسكتش كاع الظاهره اللي كضر لينا الناشئه ديالنا بغا يديروا بحالها حنا لها بالمرصاد. النموذج ديال هاد الوليدات انت كتشوف الوليدات تبارك الله عليهم كيقراو، ولكن تلقى واحد اللي باغي يتمثل بهذاك راه كيضرنا في الخدمه ديالنا. واحد كيطلع في القناه وكيدير شي محتوى كيضرنا في القناه ديالنا، كيضرنا في الورش ديالنا ديال التعليم. يعني انت كتشوف راه التعليم اللي واقف على هادشي باش نقريو وليدات اللي نقاطعوا التمدرس، وتجينا نتايا ودار لي قناه وباغي فين غتزيدوا فيه كتدمروا لنا شباب. حنا ما كنسكتوش كما قلت لك.